الناس كلها بتيجي تدور على المصري. المصري مش مصري يعني. المصري مش انواعه زي ايه كده بقى؟ لا في انواع كتير واشكال كتير وانواع كتير. اصل اسعار تتراوح يعني اوفر قوي ولا عاديه؟ من اول 7 جنيه لغايه 400 جنيه الحاجات الكبيره اللي زي دي كده. اللي زي دي كده يعني. الاطفال بقى عندك بيقولوا على ايه اكتر حاجه بيحبوها؟ الاطفال الصغير ابو 7 جنيه بس خلص ما عادش عندنا. لكن بالنسبه للفوانيس اللي فيها يعني اغاني وفيها حاجات ما عادش. بالنسبه للاغاني اقل لعبه دلوقتي ب 35 جنيه فاسعارها غير بلاستيك يعني. فكله بقى عايز المصري كله بيحب. طب والسوق؟ السوق انا شايفه يعني هو السوق مريح شويه بس الحمد لله يعني. بس فالحمد لله يعني ماشيه شويه كده وشويه كده ماشي الحمد لله.